السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد القادر الله من قناة ايكونوميك سبيس. عدنا إليكم من جديد. لا تنسى الضغط على زر الاشتراك وتفعيل جرس ليصلك كل جديد، ودعمنا باللايك إذا عجبك الفيديو. اللي حصيله شكرا ل5440 تقريبا. المهم اللي زاد تو مرحبا بكم، مرحبا بكم بالناس الكل. فنكمل اليوم جيستيون كوميرسيال اللي هو وصلنا برنسيب. عملت لكم شو اسمه ذاك تيست صغير، مش عارف شكون جاوب عليه شكون ما جاوبش عليه. جاوب عليه واحد بركة تقريبا. المهم اللي يحب يجاوب مرحبا بيه. المهم تخليكم ان شاء الله تيست اخر بعد ما يكمل الفيديو ضايع في بتيت كيستيون صغار هيك اللي هي يتفرج على الفيديو يجاوب على الاسئلة اللي موجودين. المهم عندنا اليوم بعد ما كملنا الكاتر بي اللي هما كاتر برانسيب تاعنا الواحد برودوي بري برودكسيون اي بلاس ديستريبيسيون. باش تعدو تو للسيغمونتاسيون. قلنا السيغمونتاسيون هي انك تقسم المارشي حسب دي كاركتير معينين اللي هما الكاركتير المعينين. شنو هما؟ جيوغرافيك، ديموغرافيك اللي هما حسب السكس او مي فام. هذوما الحاجات الموجودين الكل. حسب كذلك حسب الاوردر ايكونوميك، حسب البوفوار داشا نتاع الانسان. كذلك نجم تقسم المارشي على حسب الكولتوريل. فهمتني ولا؟ يعني هذوما لي سيغمونتاسيون دو مارشي. يعني قلنا ان المارشي نجم نقسموه على اساس سكس هوم اي فام، نقسموه على اساس جيوغرافيك ديموغرافيك، نقسموه على اساس الكولتوريل كذلك، ونقسموه على اوردر ايكونوميك. به عندنا الثاني حاجة هي البوليتيك كوميرسيال. بوليتيك كوميرسيال البرودوي نتاعنا، البرودوي اللي اطلقناه ما يتعداش بمرحلة واحدة، ماهوش ديما طالع ماهوش ديما هابط. يعني السيكل دو في تاع البرودوي اللي نطلقه. انسان مثلا باش يعمل تليفون جديد، يعمل تليفون مرة الأولى الفاز دو لونسمون باش يكون المبيعات تاعه شوي، يعني باش يكون في الانطلاق متاعه. بعد تالي فاز دو كرواسونس باش يطلع مليح. بعد تالي فاز دو ماتوريتي اللي هو ماكسيموم كيما نقولوا فيها بالايكونومي ماكسيموم سيكليك اعلى شيء. بعد تالي يعمل ديكلان يهبط البرودوي متاعنا خاطر باش تطلع دي برودوي اخرين. يعني السيكل دو في تاع البرودوي نتاعنا في 4 فاز. الفاز الاولى اللي هي اللي هما شنو هما اللي هم لا نحمد رسول الله اللي هما لونسمون، بعد تالي كرواسونس، بعد تالي ماتوريتي، بعد تالي ديكلان. هذا بس تشوفوها في البوليتيك البي. المهم نتعدوا البي اللي هي بوليتيك كوميرسيال. بوليتيك كوميرسيال فيها كاتر بوليتيك، واضح ولا؟ كاتر بوليتيك. الكاتر بوليتيك يا سيدي البوليتيك دو برودوي، بعد تالي بوليتيك دو بري، بعد تالي بوليتيك دو كوميونيكاسيون، بعد تالي بوليتيك دو ديستريبيسيون. كل حاجة فيها، كل بوليتيك فيها حاجات. أول شيء بوليتيك دو بري كيما قلنا احنا برودوي اللي هو فيه الفاز نتاع الفازات هذيك نتاع الماتوريتي والكرواسونس والحياة نتاع البرودوي كيفاش يتعدى البرودوي نتاعنا. الثاني اللي هي بوليتيك دو بري. البري يعني كيفاش نعمل شوا دو بري نتاعي، كيفاش نحدد البري انا وكاركتر باش نحدد البري. بشوف فيه بري بسيكولوجيك هو ساعة خدمته يعني بيشوفوه يعني نظريا. بعد تالي باش نعملوا عليه اكزرسيس حتى صغير موجود. هو الفيديو موجود اللي يحب يتفرج عليه موجود يعني ما غير ما يكسر راسه برش. البوليتيك دي كوميونيكاسيون، بوليتيك دي كوميونيكاسيون كالبروميسيون والبوليسيتي الفازات هذيك الكل. والبوليتيك دي ديستريبيسيون معروف هذه ابسط شيء بالنسبه للانسان. ماسطه شوي اللي هي فيها الفازات نتاع شو اسمه كانال اكل التودو مارك وتودو مارج. الفازات هذيك الكل التكراها يعني انتم يعني بحول الله ما يسالش. بالخدمه راهي تجي، الخدمه راهي تجيب كل شيء. عندنا اول شيء البوليتيك دي برودوي كما قلنا احنا ان البوليتيك البرودوي نتاعنا يتعدى على 4 فاز. اول فاز اللي هو اللونسمون اللي هو الفاز هنا ريسيرش ديفلوبمون موجود بعد موجود على خاطر ريسيرش ديفلوبمون يعني باش نبدا نبحث ونطور نحاول نخرج في البرودوي جديد. مثلا البرودويات اللي خرج في السامسونج، سامسونج شبيه سامسونج خرج الاس 20 واضح ولا؟ بعد الاس 21 بعد الاس 22 وانت ماشي هكا ولا جالكسي يعني. هذوما اللي يخرجوا البرودويات. يعني البرودوي نتاعنا باش يتعدى اول حاجه مثلا اليوم العام هذا خرجت الاس 20 مثلا. الاس 20 باش يتعدى بالريسيرش ديفلوبمون المره الاولى باش نعمل
تطوير بعد ما تكمل البرودوي متاعي اللي هو الاس ديس هيك ولا الاس ديس، بعد ما كملت المرحله متاعها نولي نعمل فيه ريسيرش ديفلوبمون باش نطور حاجه جديده. واضح ولا؟ عملت ريسيرش ديفلوبمون طلع على الاس 20. بعد الاس 20 باش يعمل فما فاز دو لونسمون. بديت فاز دو لونسمون، اطلقت البرودوي متاعي الاس 20 هاي المواصفات وترشح الملف لفه. بعد تالي يبدا في الفاز دو كرواسونس باش يطلع. بعد تالي فاز دو ماتوريتي. بعد تالي ديكلان، طيح الموضه متاع الاس 20 باش نولي نعمل ان يعني نوفل برودوي جديد مع مواصفات اخرى جديده باش نعمل ريسيرش ديفلوبمون اخرى باش نمشي. على خاطر هنا الديكلان علاش يطيح؟ هو على خاطر فما دي برودوي جديد طلعوا خير من هذاك، دونك هذاك علاش يعمل ديكلان الناس باش تمشي للبرودوي الاخر. كل فاز فيها فازات، يعني كل فاز فما مش فازات لكن كل فاز فيها مواصفات معينه. كما مثلا اللونسمون هو اهم شيء، 4 فاز هما اللونسمون، كرواسونس، ماتوريتي، ديكلان. اللي هو اللونسمون باش يولي فوليم دو فونت اي فيبل، يعني الفوليم الفونت نتاعي باش يكون شوي ماهوش مازال كي بديت. كود ريفيان يوتيري يلفي، يعني كود ريفيان نتاعي كبير. ثاني حاجه كونكيرون اي فيبل، على خاطر ما نجيش نتنافس برشا، مازلت جديد، مازلت اطلقت البرودوي نتاعي، دونك باش يكون البرودوي نتاعي مازال ما ينجمش ينافس بيه برشا. الفاز الثاني هي كرواسونس. الفاز الثاني نتاع الكرواسونس اللي هي باش يولي المارشي نتاعي يكبر، الكاباسيتي دو برودكسيون باش تكبر باش تتطور، الكو دو ريفيان يونيتير ديميني، يعني باش يولي ينقص كو دو ريفيان نتاعي، البينيفيس يولي يكبر، لو برودوي يولي ينافس. واضح ولا؟ وفما لي فري دو بوبليسيتي اوغمونت، يعني تنولي نعمل في شهرات الفري بتاع البوبليسيتي باش يولي يطلع معي، يعني باش يولي يطلع الفري دو تاع البوبليسيتي باش نعمل اشهار باش نخرج. هذا في الفاز دو كرواسونس. ماتوريتي هي القيمه نتاعي باش تولي فما المارشي بوتونسيال ساتيسفي، يعني المارشي نتاعي باش يولي ساتيسفي. نيفو دو فونت اي ماكسيموم، الفونت نتاعي باش يوصل ماكسيموم. واضح كما قلنا حني. كذلك حتى الكونكيرون نتاعي باش يولي قويه برشا. الكو يونيتير فيبل، الكو يونيتير باش ينقص مليح مليح. والديستريبيسيون اون ماس، ديستريبيسيون يعني توزيع على بعض، يعني اون ماس اكثر شيء. لا الديكلان، الديكلان اخر شيء. الديكلان هو السانكيام فاز مكتوب هنا، لكن هو كاتريام فاز، على خاطر هنا باش ناخذوا 4 فاز برك. واضح؟ الكاتر فاز اللي هو الفاز دي ديكلان، دو ديكلان اللي هو البرودوي تاعي باش يولي يكبر ولا شباني يعني. واضح ولا؟ الفونت ديمينوي باش ينقص الفونت، على خاطر هني علاش نقصت الفونت ماهوش انه سيء، لكن هني باش تنقص الفونت بحساب فما برودوي اخر طلع، باش يطلع برودوي اخر يلبي الحاجيات نتاع الكونسوماتور. الكود ريفيان باش يرجع الفي، كود ريفيان انيتير باش يرجع الفي. هذوما لي 4 فاز اللي عندنا، اللي هو لونسمون، كرواسونس، ماتوريتي اي ديكلان. هذا بالنسبه للكورب نتاعها. يعني عندنا الفاز دو لونسمون، عندنا الفاز دو كرواسونس، عندنا ماتوريتي اي ديكلان. واضح؟ باه هذا هي السيكل دو في دو نتاع البرودوي. السيكل دو في البرودوي نتاعنا يتعدى بمراحل، اللي هو الريسيرش ديفلوبمون، تلوج يعني على التطوير ونتلوج على برودوي جديد شنو كيفاش المواصفات نتاعه. بعد تالي باش نتعدى نعمل اللونسمون، بعد اللونسمون باش يعدى كرواسونس، مرحلة كرواسونس باش تعدى ماتوريتي، بعد تالي يعمل ديكلان. بعد تالي باش نمشي شوية دو بوليتيك دو بري الله نتاع البري بسيكولوجيك. بري بسيكولوجيك اللي هو باش نعمل مثلا نشد ناس اتيكيت عباد، نشدهم 500 واحد 800 ألف، نسألهم اسكو البرودوي هذا اذا كان بدينار مثلا تشريه ولا. فما عباد باش تجاوب نو لانه هو موفيز كاليتي، يعني كي نقول لك تشري هذا بدينار تقول لي اكيد موفيز كاليتي مادام رخيص. فما ناس تقول لك واضح ولا؟ فما ناس يقول لك نو لانه تروشير، مش تقول حد بدينار تروشير. واضح ولا؟ لان فما نوم نوعين، نوم تاع انه موفيز كاليتي، فما نوم تاع انه هو تروشير. واضح ولا؟ بتولي مرحلة بدون تطلع البرودوي تاع البريم تاعي وين ينقص الجماعة اللي يقولوا لا لانه هو موفيز كاليتي، ولا جماعة التروشير يطلعوا
والاشياء كونسوماتور ولا اشوتور بوتنسيال اللي هما محتملين ولا يطلعوا. واضح ولا؟ اشوتور كونسوماتور ولا اشوتور بوتنسيال. وقتاش نقول البري بسيكولوجيك اللي نختاره هنا باش نبيع بيه، اللي هو يكون فيه الاشوتور بوتنسيال ولا كونسوماتور بوتنسيال اكثر شيء. واضح، اكثر شيء اللي هما باش نختارهم باش نبيع فيهم ولا نبيع بيه البرودوي امتاعي. واضح، هذا هو بالنسبة اللي هو لا اله الا الله، اللي هو البري بسيكولوجيك واللي هو شوا دو بوليتيك دو بري. باه هذا دوزيامون. باه تروازيامون اللي هو شوا دان بوليتيك دو كومونيكاسيون اللي هي بوبليسيتي و بوبليسيتي اور ميديا، بروموسيون دو فونت، سبونسورينغ، هذاك الكل كي يدخل في البوليتيك دو كومونيكاسيون كاش نوصل البرودوي تاعي يعني. واضح ولا؟ يعني باش نحاول اني نعمل له شار برودوي نتاعي، باش نعمل له الميديا اور ميديا، نحاول نعملها في فيسبوك، في الانستغرام تو موجودين، في الانترنت، في اي شيء، نعمل سيت، نعمل له ابليكيشن، المهم نعمل سبونسورينغ، نعمل له يعني اشهار البرودوي تاعي، بوبليسيتي. البوبليسيتي هذه تعتبر من الشارج فيكس. واضح لا؟ هي تعتبر من الشارج فيكس الا اذا كان بالبرسنتاج من شيفر دافير، لكن هني الاغلبيه ديما تعتبر شارج فيكس. لكن انت نشوفوها على خاطر بشوفوها في فما بعد ما نكمل اللايف باش نمشو نعملو اكزرسيس طويل عريض في كل شيء، يعني في بوليتيك دو بري، في بوليتيك الحاجات الكل يعني اللي قراناهم الكل، باش نعملو ان اكزرسيس. هو موجود في الجروب، يحب يخدمه يتفضل يخدمه، نصلحوه مرتين، نصلحه تو نعمله فيديو ان شاء الله، ونعملو في نصلحوه في مع بعضنا في الزوم او في الجوجل ميت. المهم شوا دو بوليتيك كومونيكاسيون يكلف على لونتربريز، يكلف له فلوس، ماهوش بلاش باش نعمل بليسيتي، مش بلاش. واضح ولا؟ تكلف له فلوس باش تعمل ببليسيتي، باش تخلك فلوس، دونك باش تصرف عليه فلوس. هي دو كو بالنسبه للونتربريز. هذا بالنسبه ببليسيتي بالنسبه للونتربريز. هذا يعني باش ياثر على امباكت، باش يعمل امباكت على المارك تاع لونتربريز، على خاطر مش كيما لونتربريز تعمل اشهار، مش كيما لونتربريز تعملش. واضح ولا؟ باش ياثر على الناس وباش يخليهم يشروا بالسيف عليه. وعندنا البوليتيك دي ديستريبيسيون. عندنا شنو مال البوليتيك دي ديستريبيسيون؟ عندنا الكانال دي ديستريبيسيون. باش نحكوا على الديستريبيسيون باش نحكوا على الكانو دي ديستريبيسيون. اش فيه كانو دي ديستريبيسيون؟ عندنا برودكتور ولا باش يوصل البرودوي نتاع الكونسوماتور فينال، هيك ولا؟ فما الكانال اللي فيه حتى واسطة حتى انترميدير، اللي هي كانال الترا كورت. الترا كورس فيه ما فيه حتى انترميدير، يعني من المنتج للمستهلك ديريكت. ثاني الكانال اللي هي ديتايون، في وسط الديتايون فيه انترميدير واحد، هو الديتايون، هو اللي يبيع بالتفصيل من البرودكتور للديتايون، بعد تالي ديتايون باش يبيع للكونسوماتور فينا. هني باش تفهم حاجه، هني باش تستعملها برشا على خاطر ضيف تو دو مارك باش تفهم كيفاش تخدمها. انا الديتايون ولا الديتايون شري بالبرودكتور. البرودكتور هو بري دو فونت ولا بري دو فونت بالنسبه لي كاونتربريز تنبيع ديتايون. واضح، تنبيع للديتايون. البري اللي نبيع به هني هو بري دو فونت، والبري اللي يشري به الديتايون منني هو كود الشاب بالنسبه له. واضح ولا؟ ديتايون باش يبيع للكونسوماتور. واضح. بالنسبه للجروسيست والديتايون هذه كانال لون، يعني برودكتور يبيع للجروسيست، جروسيست يبيع ديتايون، وديتايون يبيع للكونسوماتور، هذه لون. بالنسبه للالترا لون فيها ترواز انترميدير اللي هما جروسيست، سيمي جروسيست، ديتايون، والديتايون يبيع للكونسوماتور فينال. هذا بالنسبه للكور كامل. واضح ولا؟ شوفوا الاكزرسيس باهي طويل شوي، هو فيه كل شيء بوليتيك دو برودوي وكل واحد الكل. حاولوا نخدموه، وحاولوا انك تخدموا برشا عليه، لانه هو ما اسهلش منه. جيستيون كوميرسيال حاجات نفسها تتعاون عادي بحول الله. ونكمل هذا نتعدوا للريسورس جماعة، وبالتقانا فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.